فيلمنا النهارده بيتكلم عن بريم، وده شاب بسيط جدا بيقع في حب أميرة طيبة وجميلة، وهي كمان بتقع في حبه لما بتلاقيه شبه خطيبها جي جدا، وبتتفق معاه انه يتعامل قدام الناس كأنه جي لمدة كام يوم، وده لأن خطيبها تعبان ومش هيقدر للأسف يظهر قدام الناس. وفي أول مشهد بنشوف الممثلين بيستعدوا علشان يبدأوا المسرحية بتاعتهم، وبتتكلم المسرحية عن حياة لورد اسمه راما، وبينظم تشا كل العرض من اوله لاخره، وما بيكونش فارق معاه انه يريح الممثل خالص، واهم حاجه عنده العرض وبس، وكل ده لانه بخيل شويه وبيخاف على فلوسه شويتين ثلاثه، وبيتكلم كل الممثلين عليه من وراه وبيشوفوا انه راجل اناني وكل همه يجمع فلوس من وراهم وبس. وبتبدا المسرحيه بممثله اسمها سيتا، ولما الساري بتاعها بيقع في اتنين بيفضلوا يعكسوا فيها، فبيسحبهم بريم بالعافيه لحد بره، وبعد شوية بيظهر بريم على المسرح لأنه الممثل الأساسي، وبيجبر أصحابه يمثلوا دور ستات علشان يضايقهم شوية، وبيعمل دوره كويس جدا والكل بيعجب بيه، وبيحس بوم زميله إن صبعه بيوجعه جدا في نص المسرحية، فبيضطر تشا إنه يلبس الزي بتاعه ويمثل بداله بدل المسرحية ما تبوظ، وبتخلص المسرحية في الآخر بسلام من غير أي مشاكل. وبيخرج بريم بعدها مع صاحبه كايا، وبيقول له بريم إنه هيتبرع بكل اللي كسبه في المسرحية للمؤسسة الخيرية اللي بتديرها الأميرة مايل، وبنعرف إن بريم وقع في حبها من أول مرة شافها فيها من كام سنة، وبيقف وسط الناس يتفرج عليها وبيكون مبهور بيها جدا وبكل الأعمال الخيرية اللي بتقدمها للناس، وبيوصل للمؤسسة وبيعرف إن الأميرة مش موجودة وسافرت لبلد خطيبها علشان عندها شغل هناك، وبيضغط على الموظفة لحد ما بيقدر يعرف العنوان بالتفصيل، وبتنصحه الست انه يبطل تفكير فيها لان واحدة زيها مستحيل ترتبط بيه او حتى تفكر فيه اصلا، وبتطلب منه يديها صندوق التبرعات بنفسه مادام هيروح يشوفها. وبيقرر بريم انه يسافر وياخد كايا معاه، وفي نفس الوقت ده بنتعرف على الامير جي اللي هو نسخة طبق الاصل من بريم، وبنعرف ان جي دايما مشغول ومش فاضي ابدا، وبيستعد علشان يورث العرش بتاع باباه ويقدر يسيطر على الثروة الكبيرة اللي سايبها، وبيساعده في كل ده المساعد المخلص لباباها اللي اسمه صاحب، وبيجمع كل الناس من انحاء العالم علشان حفلة التتويج، وبيعمل جي اجتماع صحفي وبيسأله الصحفي اكتر من سؤال، وبيشوف ان حفلة التتويج دي بقت موضة قديمة جدا، فبيوقفوا جي عند حده وبيقول له ان العادات والتقاليد حاجة اساسية وما ينفعش يتخلوا عنها ابدا. وبنتعرف بعدها على اخوه الصغير علي، واول ما بيتقابلوا بيتحدوا بعض في معركة بالسيوف زي ما متعودين، وبيبان ان جي اقوى منه بكتير، وبيفضلوا يتريقوا على الموظف بتاعهم في الاخر مع بعض، وبيقعد معهم سينج وبيتناقش معاهم في تفاصيل الحفلة، وسميرة بتقدم لهم الاكل وهم بيتكلموا، وفي الوقت ده بيوصل ضابط الامن ليم وبيطلب من جي انه يسمح له يأمن المنطقة كلها علشان الحفلة، وبيقول له ان اهم حاجة عندهم ان سلامته وحياته تبقى في امان. وبيتكلم آلي بعدها معاه وبيشوف ان جي لازم ذوقيا يعني كده يروح يستقبل خطيبته في المطار، ولكن جي بيرفض جدا لانه مش بيحب الزحمة والدوشة خالص، وبيفكروا صاحب ان دي عادة مهمة وانه لازم يستقبل خطيبته. وبيفتكر جي كلام باباه لما كان دايما بيقول له من ساعة ما مامته ماتت وهو صغير انه ليه امين كمان ويقدر يعتمد عليهم في اي وقت، وبنفهم ان باباه كان متجوز اكتر من واحدة وان علاقته باخوه آلي هي اللي كويسة، وبيبقى ليه اختين كمان اللي اسمهم تشاندرا وراديكا، ودول بيكونوا عايشين بعيد عنه، وكان بابا دايما بيتمنى ان اخواته يعيشوا كلهم مع بعض في القصر الملكي، وبيقنعوا صاحب انه يروح يزور اخواته ويتكلم معاهم. وتاني يوم بيوصل للقصر بتاعهم وبيشوف راديكا واقفة وبتلعب بالكورة وبتتجاهل وجوده تماما، وشاتريكا بتتكلم معاه بقلة ذوق وبترفض انها تحضر الحفلة، فبيرجع جي غضبان جدا وبيتكلم في الطريق مع بنداري محامي العيلة بتاعتهم، وبيطلب من السواق ياخده للبيت بسرعة، فبيسيب صاحب وبيمشي من غيره، وبيقول له انه غضبان منه جدا لانه هو السبب في كل ده، وبيحاول بعدها يسترخي وبيقعد يسمع اغاني، وفجأة بيعمل السواق حاجة غريبة جدا وبيقفل كل ابواب العربية كويس جدا، وبيخلي الخيل يتحرك بسرعة كبيرة وبينط وبيسيب العربية، وبيقوم جي فجأة وبيفهم ان السواق كان عايز
يقتله، وبيعمل كل اللي يقدر عليه علشان ينقذ نفسه، ولكن للأسف بيقع من ارتفاع عالي جدا، وبنشوف ان في حد بيراقبه من بعيد. وفي الوقت ده بيكون بريم في طريقه للبلد وبيركب الأتوبيس، ولما بيقفوا في نص الطريق شوية بيقرر ينزل يشتري أي حاجة علشان يقدمها للأميرة مالي. وبيدخل الضابط للصيدلية اللي موجودة في نفس السوق علشان يشتري شوية أدوية، وبيتقابلوا هما الاتنين بالصدفة، وبيتصدم الضابط لما بيشوفه، وبيفكر شوية وبيعرض عليه يركب معاه علشان يوصله. فبيشكروا بريم انه بيساعدهم، وبياخدهم للقصر الملكي وبيطلب منهم يستنوه بره لحد ما يجي. وبيدخل الضابط من ممر سري وبيشوف صاحب بيهتم بجي ومعاه الدكاترة، وبيطلب من الضابط ما يقولش لأي حد الخبر ده، لأن المملكة كلها هتكون في خطر ساعتها وهتحصل فوضى كبيرة جدا. وكمان بيخاف حد يحاول يقتل جي مرة تانية، وبيقول لهم الدكتور ان دي معجزة كبيرة لأن الوقعة كانت شديدة جدا عليه وصعب جدا انه يفضل عايش لحد دلوقتي. وبيخاف صاحب جدا لأن الحفلة فاضل عليها كام يوم وما بيكونش عارف يتصرف ازاي. وفجأة بيسمع صوت موسيقى عالي جدا وبيجري علشان يشوف في ايه، وبيوريه الضابط برام، وبيشوف الشبه الكبير اللي بينه وبين الأمير، ومحدش منهم بيفكر أبدا إنهم ممكن يكونوا توأم أصلا. وبيشوف الضابط إن الطريقة الوحيدة اللي يحافظوا بيها على الأمير هي إنهم يحطوا بداله أمير مزيف لحد ما يوصلوا للقاتل، ولكن صاحب بيرفض الفكرة دي خالص وبيقول له إنه مستحيل يعمل كده ويخدع الناس. وفي الوقت ده بتتصل بيه جدة مالي وبتقول له إنها بتتصل بجي كتير ومش بيرد، فبيبرر صاحب إن الأمير مشغول جدا ومش فاضي الفترة دي بسبب التحضيرات، وبيأكد لها إنهم كلهم هيبقوا في استقبال مالي أول ما توصل. فبيحس صاحب إنه في أزمة كبيرة ومش عارف يتصرف إزاي، وبيوافق في الآخر على فكرة الضابط. وبيفكر كايا إن ده ممكن يكون أخو بريم التوأم ومحدش يعرف التاني، بس صاحب بيأكد لهم إن ده مجرد تشابه مش أكتر ومفيش أي صلة قرابة بينهم. وبيقول لهم بريم إنه فعلا ممثل شاطر ولكن ما بيكونش حابب يخدع خطيبة الأمير ويكذب في كل ده. فبيقنعوا الضابط إنه بيحميها أصلا لأنها لو عرفت الحقيقة ممكن حد يحاول يقتلها هي كمان. وبيعرض عليه صاحب مبلغ كبير جدا علشان يوافق بس، ولكن هو بيرفض وبيقول إنه حابب يساعد الأمير مش أكتر. وبياخده صاحب وبيحاول يظبط في شكله شوية علشان ما يبقاش في اختلاف بينه وبين الأمير. وبيتكلم الضابط مع كايا وبيتفق معاه إنه يقول للكل إنه بيشتغل مصور وجاي علشان يهتم بالحفلة. وبيلبس كايا زي مختلف وكأنه راجل عجوز، وبيختار اسم مزيف ليه علشان محدش يعرفه خالص. وبيتعلم بريم كل التفاصيل الخاصة بالأمير وطريقة كلامه وأسلوبه، وبيتعبوا جدا علشان يتعلم، بس في الآخر بيطمنوا بريم إن كل حاجة هتمشي زي ما هو عايز. وفجأة بيفتح قدامه باب سري وبيوريه صاحب شوية مقاطع فيديو علشان يعرفه على كل الناس اللي حواليه اللي هيتعامل معاهم. وأكتر حاجة بيتضايق منها إنه هيضطر ياكل أكل مسلوق وبس، وده لأن جي كان عنده مشاكل في الهضم ومتعود على كده. وبيتكلم جي أكتر من لغة وبيحل صاحب المشكلة دي، وبيقول له إنه هيعلن للشعب إن الأمير ملتزم بعهد الصمت، وبيوري له كمان صور إخواته وعيلته علشان يكون عارفهم. وبيتكلم معاه عن السواق اللي حاول يقتل الأمير، وبيتمنى صاحب إن الشرطة تلاقيه في أقرب وقت. وبيشك في آلي وسميرة وسينج لأن كلهم ليهم مصلحة مع بعض، ولكن بيحس آلي إن الأمير لسه عايش وإن صاحب مخبيه في مكان سري. وبيأكد له سينج إن مفيش أي حد يقدر يعيش بعد الوقعة دي. وبيتكلموا مع بعض عن كل الخطط بتاعتهم، وإن آلي بيغير من أخوه جدا وكان بيتمنى يكون مكانه وياخد كل حاجة، وبيتكلم عنه بطريقة مش حلوة خالص وبيقلل منه جامد جدا. وبتحاول سميرة تهديه وبتخاف مع الوقت يقلب عليها هي كمان، فبيقنع سينج إنه يقفل الصفحة دي خالص ويفكر في المستقبل لأنه هيبقى الملك. وبيقدم الضابط كايا لسميرة وبيقول لها إنه هيبقى المصور بتاع الحفلة، وبيطلب منها تهتم بيه وبكل طلباته. وبيشوف الضابط إن سميرة لازم تفضل بعيدة عن بريم علشان الخطة بتاعتهم تنجح، وبيطلب من كايا يشغلها طول الوقت. وقبل ما يوصلوا على طول بيأكد صاحب على بريم إنه لازم يركز في الدور كويس جدا. وأول ما بيقف قدام مالي بيحس إنه عاجز عن الكلام
السلام، وبيفضل متنح كده وبيقدم لها الورد اللي جايبه علشانها، وبيرحب صاحب بيها وبيسألها على جدتها لانها كان المفروض تيجي معاها، وبتقول له انها تعبت شوية كده وهتبقى تيجي بعدين. فبيقول لها صاحب ان الامير في حالة صمت لانه بيحاول يوصل لنقطة السلام النفسي لحد ميعاد الحفلة. ولما بيقعدوا على الاكل بيفكروا صاحب انه لازم يفضل ساكت خالص، فبتتخنق مالي جدا وبتحس انه بيعاقبها بالصمت ده، واصلا هم اتقابلوا 5 مرات بس من ساعة ما اتخطبوا، وبتقول له انها عارفة كويس انه مش بيحبها وانه بيتجوزها بس لان دي كانت رغبة باباه مش اكتر، وبتشوف انها مش حابة تجبره على اي حاجة وتعيش معاه زي الغريبة، فبتطلب منه يفسخ الخطوبة لو مش حابب يكمل معاها. وبيقرر بريم ساعتها يتكلم وبيحاول يعبر عن مشاعره، وبيتكلم معاها كويس قوي وبيقول لها انه مش قاصد يزعلها خالص، وبيطلب من صاحب يوديهم كل الاماكن اللي كانوا بيروحوا ليها وهم صغيرين، وبيوصلوا للمدرسة بتاعته وهو صغير وبيلفوا فيها مع بعض، وبيفضل يكذب طبعا في حاجات كتيرة جدا ويحكي قصص من خياله علشان يفرحها، وبيضغط على صاحب علشان يلعب معاهم بالعافية. وفي الوقت ده سميرة بتتجسس عليهم طول الوقت، وبيوصل كايا في الوقت المناسب وبيبعدها عنهم على قد ما يقدر، وبيتفاجأ آلي ان اخوه لسه عايش وصحته كويسة بعد كل ده. وبيشوف سينج فيديو لبريم وهم في المدرسة الصبح، وبيستغرب من كل تصرفاته وبيحس ان في حاجة غلط، وبيتصل بآلي وبيبلغه انه لازم يركز معاه جدا. فبيستقبلهم آلي قدام الباب وبيرحب بيهم جدا، وبيتكلم معاهم عن يوم خطوبتهم المميز جدا. فبتحكي له مالي انه زعق لها يوم الخطوبة قدام اصحابهم، وده لانها قالت له انها بتحب شكله جدا من غير الشنب، وبتعرفه انها زعلت منه جدا في اليوم ده. فبيفضل بريم يعتذر لها على كل اللي عمله معاها، وبيطلب منها تقول كل الشكاوي اللي عندها، وبيوعدها انه عمره ما هيزعلها تاني ابدا. وبيقضي معاها وقت طويل جدا وبيخرجوا مع بعض كل شوية، وبيحاول يفرحها على قد ما يقدر، وبيحلق شنبه فجأة وبتتبسط انه عمل كل ده علشانها. ولكن صاحب بيتضايق جدا لانه بيتصرف من دماغه، ولما بيقعدوا مع بعض لوحدهم بيتخانق معاه وبيلومه انه مش ملتزم بالخطة، وبيحس انه غلط من الاول لانه واثق فيه. فبيقنعه بريم انه بيعمل كده لمصلحة الامير، وده لانه باين عليه انه مش بيعرف يتعامل مع الستات وعامل مشاكل كتيرة في حياته. وبياخدهم صاحب للمكان المخصص للملك والملكة، وهناك بيحكي عن ذكريات باباه ومامته في المكان ده، وبتفتكر مالي انها رتبت في يوم حفلة مخصوص علشانه، ولكن قلب الليلة كلها نكد وفهم انها بتحطه قدام الامر الواقع. فبياخدها وبيعوضها عن الزعل اللي هي حاسة بيه، وبيمثل كمان جزء من مسرحية قدامها. وتاني يوم بيخرج وبيشتري اكل مش صحي لانه تعب جدا من وضعه ده، وللأسف بتشوفه الاميرة بالصدفة وشكله بيكون وحش جدا، ولكن الاميرة بتحب شخصيته الجديدة جدا وبتحس انه بيتعامل على طبيعته خالص، وبتقعد علشان تاكل معاه وبيستمتعوا مع بعض جدا. وبتشوف تشاندرا ماشية قدامها فبتجري عليها وبتديها اسورة هدية، ولكن البنت بترفض انها تاخدها وبترميها في الارض قدامها. وبيشرح له الضابط ان مالي وتشاندرا كانوا مع بعض في نفس المدرسة وكانت صاحبتها جدا، ولكن قطعت علاقتها بيها من ساعة ما اتخطبت للامير. وبتعيش تشاندرا حياة هادية وعادية خالص بعيدة عن القصر الملكي، وبتكون بتحب حياتها بالطريقة دي جدا جدا. وبيجي بريم علشان يزورهم وبيجيب معاه هدايا كتير جدا، وبيدلعهم وبيهتم بيهم علشان يعرفوا ان اخوهم بيحبهم بجد، وبيطلب منهم ينسوا الماضي ويقربوا من بعض اكتر. ولكن بترفض تشاندرا انها تتصالح معاه وبتقول له ياخد كل الهدايا ويمشي، ولما بيرفض بتاخد كل حاجته وبترميها بره. وبيلف كايا حوالين سميرة طول الوقت وما بيديهاش اي فرصة تراقب بريم. وبيتكلم سينج مع آلي علشان يحطوا خطة جديدة وبيتفقوا مع بعض على الشر. وفي الوقت ده بيوصل الضابط وبيشوفوا سينج وبيعرف ان في حاجة،
وبيتكلم صاحب مع بريم وبيأكد عليه يلتزم بالخطة علشان ما يحصلش أي مشكلة، وبيقول له إن اللي بيعمله ده خطر جدا، وبيلبسه كمان الزي بتاعه علشان يقابل مالي. وبيفرح جدا لما بيلاقيها جايبة أكل من بره ومخبياه علشان ياكلوا مع بعض في السر، وبيقضي معاها وقت حلو جدا، وبتعترف إنها اتأكدت من حبه ليها بسبب كل الحاجات الحلوة اللي بيعملها علشانها، وبتطلب منه يصلح علاقته بإخواته. وبيروحوا بعدها علشان يقابلوا صاحب وبيتكلموا في تفاصيل اللبس والتحضيرات. وفي الوقت ده بترسم مالي على الأرض علشان تتسلى، وبتستعد راديكا علشان تخرج تلعب رياضة، ولكن تشاندرا بترفض تخرجها وبتقول لها لازم تفضل قاعدة في البيت الفترة دي لحد ما التتويج كله يخلص. وبتتخانق معاها وبتغضب راديكا جدا منها، وبتخرج وبترمي الكورة بتاعتها، وبتقع بالغلط على الرسمة بتاعت مالي وبتبوظها. وبتقرر مالي تعيد الرسمة من الأول، ولكن بريم بيقول لها إنه هيجيب راديكا تساعدها بما إنها هي السبب في اللي حصل، وبيحس إنها لازم تفصل خالص لمدة يوم وتبقى على طبيعتها. وبتحس مالي إنها معجبة بشخصيته الجديدة وإنها قربت منه أكتر. وفي الوقت ده بيقف بريم على المسرح علشان يقول كلمته، وبيكون عارف إن إخواته سامعين كل كلامه، وبيقول للضيوف انه حابب يلعب كورة معاهم، وبيتحدى كل الرجالة اللي موجودة علشان يعملوا فريق مع بعض. وبالفعل بيعمل مسابقة بينهم وبين الستات علشان يشجع اخواته انهم يخرجوا. فبتتحمس مالي جدا وبتجمع كل الستات والبنات وبيعملوا فريق ضدهم، وبيبدأوا يلعبوا مع بعض كلهم. وبيقرر بريم يخلي صاحب مع فريق الستات علشان يدعمهم، وفي اول اللعبة بيسيطر بريم على كل حاجة وبيكسب. وبتزعل راديكا لانها قاعده بتشتغل في البيت وسايبه فريق البنات يخسر بالسهوله دي. وبيعرف اخوه كل الاخبار اللي بتحصل وبيتضايق جدا وبيحس ان فعلا في حاجه مش مظبوطه، وبيخرج بسرعه علشان يلاقي اي حل للوضع ده. وبيفضلوا يستفزوا راديكا لحد ما خطتهم بتنجح، وبتقرر تنزل وتلعب معاهم في الاخر. وبتبدا اللعبه وبتسجل اهداف كتيره جدا بكل سهوله، وبتقف قدام بريم وبتتحداه وبتكون مبسوطة قوي ان الستات كسبوا، وبيحتفلوا كلهم مع بعض في الاخر. وبتقف تشاندرا علشان تشوف كل اللي بيحصل من فوق وبتكون متضايقة جدا، وبتنزل وبتاخد راديكا بالعافية من وسطهم، وبتلم كل حاجتها وبتطلب منها تمشي من هنا خالص وتروح تعيش معاهم. وبتتخانق مع بريم على الباب وبتتهمه انه اناني ومش بيفكر فيهم خالص، ولا اصلا هو عارف هم عايشين ازاي. وبتقول له ان مامتها كانت قاعدة بتعيط قدام باب القصر في الوقت اللي باباهم الملك كان قاعد جوه وبيحتفل بعيد ميلاد ابنه المدلل، وبتقول له انها ليها الحق في القصر زيه بالظبط، بس بتكون متأكدة انه مش هيديها اي حاجة لانها بتشوف انه مش كويس زي باباه. وبيفكر بريم في كل كلامها وبيوعدها يعمل لها كل اللي هي عايزاه. وبيغضب صاحب جدا من بريم وبيقول له انه ما عندوش اي حق يسلم القصر لاخته. وبيتخانق مع بريم وبيلومه لانه دايما بيتصرف من دماغه ومش ملتزم بكل الاتفاق اللي كان بينهم. وبيطلب من الضابط يطرد بريم وصاحبه من القصر خالص، وبيشوف ان اللعبة دي بوخت قوي ولازم تنتهي في اسرع وقت. وبيطلب من بريم يمشي ويرجع لبلده من غير اي مشاكل، وبيقول له انهم اصلا خلاص لقوا السواق واكيد هيعترف بكل الحقيقة لما يضغطوا عليه. وبيتصل بيه الدكتور في الوقت ده وبيطلب منه يجي بسرعة، وبيوري له رسالة تحذير جاية من الشخص اللي عايز يخلص على الأمير. ولما بيقرأ صاحب الرسالة بيتصدم وبيحس إنه تعبان فجأة وبيغمى عليه، فبيزعل عليه بريم جدا وبينزل علشان يطمن عليه قبل ما يمشي هو وصاحبه. وبيتكلم صاحب مع الضابط عن الأمير وبيقول له إنه بيحبه زي ابنه بالظبط وإن هو اللي مربيه، وطبعا مش هيقدر يستحمل أي أذى يحصل له. وبيقول له إنهم لازم يلاقوا الشخص ده في أسرع وقت ممكن ويتأكدوا إن حياة الأمير هتبقى في أمان. وبيفضل يبص على صورة الملك وبيعتذر له لأنه ما قدرش يحافظ على الأمير زي ما وعده. وبيفتكر أيام زمان لما كان كل أولاد الملك عايشين مع بعض في القصر، وكان دايما الملك بيجمعهم في القصر بتاع المرايات علشان يلعب معاهم ويبسطهم. وبيقول له الملك ساعتها إنه عارف إن هو اللي غلطان لأنه اتجوز أكتر من واحدة، وإن أولاده أكيد هيتأثروا بأمهاتهم وهيبعدوا عن بعض. وبيحاول
بيحاول الملك على قد ما يقدر يجمعهم ويخليهم يحبوا بعض شوية، وبيتمنى انهم يعيشوا مع بعض في القصر طول العمر ويفضلوا عيلة واحدة. ودايما مامة الامير كانت بتقعد تعزف في القصر والكل كان بيستمتع بعزفها. وللأسف دايما الامير وتشاندرا كانوا بيختلفوا مع بعض وكان دايما بيضايقها. وفي يوم اتخانقوا مع بعض خناقة كبيرة جدا وزقته تشاندرا ووقع غصب عنه، ولكن مسك في السور على آخر لحظة، وبيجي صاحب وبينقذه على آخر لحظة من الموت. وبسبب اللي حصل ده بتيجي مامة الأمير وبتضرب تشاندرا، ومن اللحظة دي القصر كله اتغير والأمهات اتخانقوا مع بعض والأطفال حياتهم انفصلت، وتشاندرا بعدت عن القصر هي وأمها خالص، وبيتقفل قصر المرايات من ساعتها ومحدش بيدخله خالص. وفي الحاضر بيحكي صاحب كل ده وبيشوف ان الأمهات هم السبب في كل اللي بيحصل دلوقتي، وبيقرر يعمل كل اللي يقدر عليه علشان يصالح بينهم ويرجعوا زي الأول مع بعض، وعلشان ينفذ وصية الملك وأولاده كلهم يعيشوا في القصر من تاني مع بعض. وأخيرا بتحضر تشاندرا وراديكا حفلة التتويج وبتستعد علشان بريم يديها القصر زي ما وعدها. وبيقوم المحامي وبيتكلم وبيقرأ رسالة من الأمير وبيقول إن الأمير قرر يقسم كل الممتلكات الملكية بينه وبين إخواته بالتساوي. فبتفرح تشاندرا جدا لأنه فعلا فكر فيها، فبتسحبها مالي بالعافية علشان تساعده في التتويج. وفي الآخر بيتصالحوا مع بعض وعلاقتهم بترجع زي الأول، وبتبدأ الاحتفالات في البلد وبيعلنوا إن بريم بقى الملك الرسمي. وطبعا أخوه بيكون متضايق جدا وغيران وبيحاول يخبي. وبيقضي بريم وقت حلو جدا مع إخواته ومالي وبيفرحوا مع بعض جدا وبيعوضوا الوقت اللي فات. وبتتصلح علاقة مالي مع تشاندرا من تاني وبيرجعوا أصحاب زي زمان. وبتفرح مالي جدا لما بتعرف إن بريم بيعرف يطبخ كمان، وبتعترف له إنها بتتصرف على طبيعتها جدا معاه وما كانتش متخيلة إن شخصيته حلوة قوي كده. وبيخلصوا الأكل وبيقعدوا مع بعض على الأرض علشان ياكلوا، وبتقول له ساعتها إنها فعلا بتحبه وبتعرض عليه يحددوا ميعاد قريب جدا لفرحهم. وبتقرر تكلم جدتها علشان تيجي في أقرب وقت وتشوف الميعاد المناسب، وبتقضي معاه وقت طويل جدا لوحدهم. وبيحس بريم إن اللي بيحصل ده فعلا غلط لأنه بيخدعها، وبيفضل يفكر هيتصرف إزاي وهيقول لها الحقيقة أساسا إمتى. ولما بتحاول تتقرب منه بيبعد عنها وبيتحجج وبيمشي على طول. وبيروح لصاحب وبيقول له إنه مش حابب يكمل في الخدعة دي، وبيشوف إنه ما كانش ينفع من الأول يكذب على الأميرة ويقرب منها بالشكل ده. وبيجي مساعد أخوه بيقول لهم إنه عرف كل الحقيقة وإنهم بيكذبوا عليهم وعلى الشعب طول الوقت ده، وبيشرح كل الخطة بتاعتهم واللي كانوا بيعملوه بالتفصيل، وبيعترف إنه هو اللي ورا كل اللي بيحصل، وبيهددهم إنه هيفضحهم لو ما عملوش كل اللي هو عايزه. وبيتفق معاهم يكملوا في الخطة بتاعتهم شوية لحد ما يوصل لكل اللي هو بيخطط له. وبيرفض صاحب إنه يعمل كده، ولكن بريم بيقرر يعمل كل حاجة علشان ينقذ الأمير وبيوافق يتعاون معاه في الآخر. وبتروح مالي علشان تقابل بريم زي ما اتفقوا، وبتلاقيه سايب رسالة بيقول فيها إنه هيتأخر لأنه رايح يجيب هدية الفرح. وبيروحوا كلهم لقصر المرايات وبيقعد أخو الأمير جوه مستنيهم بفارغ الصبر. وبيقرر المساعد إنه يخليهم هما الاتنين يتقاتلوا، وده علشان واحد منهم يموت والتاني يدخل السجن، أما هو بقى فهيستمتع بكل الثروة بتاعتهم في الآخر لوحده. وبياخد بريم لأوضة الأوهام اللي موجودة في القصر وبيديله مفتاح الخروج، وبيلاقي الأمير الحقيقي مستنيه جوه. وأول ما بيشوفه الأمير بيهجم عليه لأنه عرف إن بريم اتقرب من مالي جدا، فبيهديه بريم وبيأكد له إنه مش عايز أي حاجة غير إن الأمير يرجع لأهله بسلام وإن المملكة تكون بخير. وبيشوف الأمير إن كل عيلته بتكرهه وإن محدش فيهم عايزه يفضل عايش أصلا، وبيحكي له بريم عن كل اللي حصل وإن إخواته البنات بيحبوه جدا وإنه بس كان لازم يحاول يقرب منهم ويفهم إيه اللي محتاجينه بالظبط.
وبيجري الأمير بسرعة وبيقرر إنه يخلص على أخوه بعد كل اللي عمله فيه ده. فبيحاول بريم يلحقه ولكن للأسف بيحس إنه تايه، وبيشوف رجالة حواليه في كل مكان بيحاولوا يهجموا عليه. فبيتواجه الأمير مع أخوه وبيتحاربوا بالسيف مع بعض، وبيتفادى الأمير النجفة اللي بتقع على أخوه وبيجري بسرعة وبيقرر يقضي عليه لحد ما يقتله علشان ينتقم منه. وبيمسكه تاني بكل قوته وبيفضل يضرب فيه، وبيتخلص بريم من الرجالة اللي كانت معاه وبيقدر يوصل لمكانهم، وبيمنع الأمير على آخر لحظة إنه يقتل أخوه، وبيحاول يقنعه إنه يدي فرصة تانية لأخوه وإنه لو قتله مش هيقدر يعيش من كتر الندم. وبيضرب الأمير بريم، وفي المقابل بريم بيتكلم معاه بكل هدوء وبيحاول يقنعه كمان بكلامه. وبيستعد المساعد في الوقت ده إنه يضربهم بالنار ويخلص عليهم، وبيجي صاحب بريم وبيمنعه في الوقت المناسب، ولكن بيقع أخو الأمير بالغلط من نفس المكان اللي الأمير وقع منه زمان. وبيتكرر نفس المشهد تاني ولكن الأدوار بتتبدل، وبيمسكوا الأمير زي ما هو مسكه زمان وبيحاول ينقذه. وبيعرفوا هما الاتنين ساعتها إنهم بيحبوا بعض وبيفتكروا رابط الدم اللي بينهم. وبيحاول كايا يخلص على كل رجالة المساعد، وبيقدر الأمير ينقذ حياة أخوه أخيرا، وبيتصالحوا مع بعض وبينسوا كل اللي حاصل بينهم. بس للأسف الأمير بيقع بالغلط من مكان عالي، وفي الوقت ده بتفضل مالي قاعدة بحماس مستنية بريم علشان تتكلم معاه عن الفرح. وبيجي صاحب وبيعترف بكل اللي حصل وبيقول لها كل حاجة عن بريم، وبتقعد بعدها مع الأمير الحقيقي وبتتكلم معاه عن اللي حصل. ولما بيجي بريم بيطلب الأمير من مالي تدخل تستناه جوه لحد ما يخلص، وبيتكلم بريم مع الأمير وبيودعه قبل ما يمشي ويرجع لحياته. وبيعتذر بريم عن أي مشكلة عملها من غير ما يقصد، وبيشوف الأمير إن بريم شخص طيب جدا وجدع، وده لأنه صلح علاقته بكل اللي حواليه بطريقة سلسة جدا. ده غير كمان إنه خلاه يرجع إخواته لحضنه تاني، فبيشكره على المجهود اللي عمله طول الفترة اللي فاتت. وبتشوف مالي كل الأكل اللي هي بتحبه موجود ضمن التبرعات اللي بريم جايبها للمؤسسة بتاعتها، فبتجري بسرعة علشان تتكلم معاه على السلم. أما بريم فبيودع صاحب وبيقوله إنه حبهم جدا واتعلق بيهم، وبيطلب منه ياخد باله من نفسه وبيأكد عليه يجي لو احتاج أي حاجة في أي وقت. وبيركب العربية وبيودع كل الناس اللي بيحبوهم من بعيد، وبيرجع تاني لحياته وبيحكي كل اللي حصل معاه لصاحبه. وبتيجي جدة مالي وبتشكره لأنه اهتم بمالي طول الفترة اللي فاتت دي من غير ما يستغلها. وبيتصدم لما بيلاقي الأمير داخل عليه ومعاه مالي وبيقوله إنه حاول يرجع علاقته بمالي، بس للأسف اتأكد إنها بتحب بريم، وعلشان كده قرر إنه يجيبها بنفسه ويجوزهم لبعض. وبيقوله إنه هيتجوز مالي وهيكون من العيلة المالكة بجد المرة دي، وهيقدر يعيش وسطهم ويساعدهم. وبيفرحوا كلهم إن بريم هيرجع يعيش معاهم، فبيرحبوا بيه جدا وما بيبقاش مصدق إن كل ده بيحصل له فعلا، وبيفضل يعيط من كتر الفرحة. أما سميرة بقى فبتتجوز كايا في الآخر وبيعيشوا كلهم في سلام مع بعض. ولحد هنا بتنتهي أحداث فيلمنا النهاردة. استنوني بقى في فيديوهات وملخصات جديدة. سلام.